سامحني، تنجم تخلينا وحدنا شوية؟ تفضل، ما حتى مشكل. يعطيك الصحة. كي انت ماكش مقتنع لواش الزربة؟ مش لازم منه العرس. ما عادش نجم نوخر بالتوالي تو. اما توخر بالتوالي، نعرف اللي انت من الداخل قاعد تقول ما هيش هي، اما خايف من المجتمع. ريتهم اللي في الصالة الكل ما مش باش يعيشوا معاك، كيف باش يتسكر عليكم باب ما إلكم كان بعضكم. يا اخي شعمرك 23 سنة انت مازلت ما عملتهمش. شهر الجاي نعمل 30. انت مش هذا موضوعنا. طفلة محلاها تبارك الله عليها، اما تجموا تكونوا ماكمش مناسبين لبعضكم. ما فهمتكش من قبيلة تحكي على الطفلة، ما عندي حتى مشكلة معاها، بالعكس فرحان على الاخر باش نعرس بها. مال علي تبكي وتقول ماكش حاضر، شي مشكلتك؟ على خاطر سخانه ذي مش متاع عرس، المجتمع اللي تحكي عليه من قبيلة باش يموت سخانه. مازلت فما scène اخرى باش نعمل كروتوش؟ اي حاجتي بالدمعه مرة اخرى. هذه مشكلتك، اهو حلك climatiseur LG économique وما يعملش حس. جربتو يمسح دموعك مالا.